Salam alaikum, bonjour à tous, bonjour mes chers élèves, bienvenue dans une nouvelle séance parmi les séances de sciences de la vie et de la terre. Donc مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص مادة علوم الحياة والأرض للسنة الثانية بكالوريا، شعبة علوم الحياة والأرض وشعبة العلوم الفيزيائية. دونك من بعد ما انتهينا من الوحدة الأولى استهلاك المادة العضوية وتدفق الطاقة، غادي ننطلقوا إن شاء الله لدراسة وحدة جديدة اللي هي الوحدة الثانية من برنامج السنوي للسنة الثانية بكالوريا. دونك الوحدة هي وحدة علم الوراثة أو لا تندرج ضمن علم الوراثة. C'est ce qu'on appelle en français la génétique. Donc c'est quoi la génétique? Donc la question qui se pose maintenant, c'est quoi la génétique? شنو كنقصدوا بلا génétique أو لا علم الوراثة, la science de l'hérédité. Donc voilà, la génétique ou bien la science de l'hérédité, donc la génétique est appelée aussi la science de l'hérédité, علم الوراثة, et l'étudier les caractères héréditaires des individus, leur transmission au fil des générations et leur variation. Donc c'est une science qui s'intéresse à quoi? Qui s'intéresse à l'étude des caractères héréditaires. Donc علم الوراثة أو la génétique هو علم كيهتم بالدرجة الأولى بدراسة الصفات الوراثية لي كاركتير هيريديتير. دونك علم الوراثة هو واحد العلم اللي كيهتم بدراسة الصفات الوراثية لي كاركتير هيريديتير, وكنأكد على هيريديتير يعني الصفات الوراثية. شنو كنقصدوا بالصفات الوراثية؟ أي الصفات التي تنتقل من جيل إلى آخر, les caractères qui se transmettent d'une génération à une autre, اللي كتنتقل من الآباء إلى الأبناء. دونك فعلم الوراثة هو علم كيهتم بدراسة هذه الصفات أي الصفات الوراثية. دونك بالنسبة للوحدة الثانية ديال البرنامج السنوي للسنة الثانية بكالوريا, فهاد الوحدة كتندرج ضمن علم الوراثة, وملي كنتحدثوا على علم الوراثة فالمقصود به واحد العلم اللي كيهتم بشكل كبير بدراسة الصفات الوراثية. Donc la génétique ou bien ce qu'on appelle aussi la science de l'hérédité, c'est une science qui s'intéresse à l'étude des caractères héréditaires. Donc كنأكد علاش لي كاركتير هيريديتير, لانه ملي كنهضروا على لي كاركتير هيريديتير اون ديستانغ لي كاركتير هيريديتير و لي كاركتير اكي. دونك ملي كنهضروا على لي كاركتير كنميزوا لي كاركتير هيريديتير يعني الصفات الوراثيه اللي كتوارث, وعندنا سو كون ابل اوسي لي كاركتير كوا اكي يعني الصفات المكتسبه اللي كنكتسبوها. علم الوراثه كيهتم فقط بالصفات الوراثيه اللي كتنتقل من جيل الى اخر, ما كيدرسش نهائيا الصفات المكتسبه. دونك قلنا علم الوراثه كيهتم ماذا؟ بلي كاركتير هيريديتير. Par exemple, la couleur des yeux, la couleur de la peau, la forme du nez, la forme du visage, etc. وما كيهتمش نهائيا بسو كون ابل لي كاركتير اكي ou bien ce qu'on appelle aussi les caractères non héréditaires. مثلا لي كاركتير نون هيريديتير يعني اللي كنكتسبوها, الصفات المكتسبه. دونك الصفات المكتسبه يا اما نتيجه النظام يعني المود دو في ديالنا, نظامنا في الحياه, او لا مثلا تاثير ديال الطبيعه ديال لونفيرونمون. مثلا البرونزاج, يعني البرونزاج فهي صفه مكتسبه ليست بصفه وراثيه. التعرض لأشعة الشمس كيؤدي إلى تغير في اللون ديال البشرة, وهنا هذا اللون اللي كنكتسبوه فأكيد لن يرثه أبناؤنا منا لأن هذه الصفة صفة مكتسبة. مثلا لو مود دو في, مثلا إلا كنت كنمارس الرياضة بشكل كبير, مثلا الميسكولاسيون, فهنا أكيد الأبناء ديالنا ما غاديش يورثوا هذه الصفة منا, ما غاديش يخرجوا مثلا بعضلات أو ما إلى ذلك. مثلا إذا كان عندي أنيكسي دو بوا نتيجة النظام الغذائي الغير الجيد, فهنايا أكيد الأبناء ديالي ما غاديش يكون عندهم مشكل ديال الوزن الزائد. متفقين؟ دونك فالعلم الوراثة بصفة عامة ou bien la science de l'hérédité, la génétique, c'est une science qui s'intéresse uniquement à l'étude des caractères héréditaires. Donc كتهتم بدراسة الصفات الوراثية. Donc c'est une science qui s'intéresse à l'étude des caractères héréditaires. مفهوم؟ دونك قبل ما نبداو الوحده ديالنا ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نعتمدوا على واحد المجموعه من الوثائق المصوره, وغادي ناخذوها كارضيه لبدايه
الوحدة. انطلاقا منها غادي نحاولوا أننا نصيغوا مجموعة من الإشكالات اللي غادي نجاوبوا عليها خلال فصول الوحدة. متفقين؟ دونك غادي نحاول أنا متعودة مع تلامذي في القسم كنقدم لهم واحد مجموعة من الوثائق اللي كنعتبروها كوضعية لبداية الوحدة. دونك غادي ناخذوا هذه الوثائق المصورة وانطلاقا منها غادي نحاولوا نصيغوا واحد المجموعة من الأسئلة أو لا واحد المجموعة من التساؤلات والإشكاليات اللي هي فعلا تصاغت من قبل من طرف العلماء، يعني من لي سيانتيفيك ديال لا جينيتيك، من طرف لي جينيتيسيان، وبها بدا علم الوراثة. دونك ننتقلوا لأول وثيقة. Donc voilà, c'est le premier document, donc la première image. Donc غادي نحاول نطرح لكم سؤال بسيط اللي هو que remarquez-vous sur la photo. donc شنو كتلاحظوا انطلاقا من الصورة؟ donc ماذا تلاحظون؟ دونك اكيد الاجابه غادي تكون بسيطه، هي انكم كتلاحظوا ماذا؟ دونك مجموعه من الكائنات. دونك on observe un ensemble d'êtres vivants. donc on observe quoi? un ensemble d'êtres vivants. tout d'abord des aliments, donc des individus qui appartiennent à la reine animale et d'autres individus qui appartiennent à la reine végétale. عندنا مجموعه من الكائنات، كائنات تنتمي لماذا؟ لمملكه الحيوانات وكائنات تنتمي لمملكه النباتات. donc j'observe ou bien on observe un ensemble d'êtres vivants, un ensemble d'individus qui appartient à la reine animale et d'autres qui appartient à la reine végétale. Et au sein de la reine animale, donc vous pouvez bien sûr distinguer chaque être vivant. donc نتوما قادرين انه مثلا في المملكه ديال الحيوانات انكم تميزوا كل حيوان، ونفس الشيء في المملكه ديال النباتات. متفقين؟ دونك الا سولتكم كيفاش قدرتوا تميزوا هاد الكائنات الحيه، كيفاش قدرتوا تميزوا ان الحيوانات ان الكائنات اللي عندي على اليمين مثلا هي حيوانات والكائنات اللي عندي على اليسار هي نباتات؟ دونك الاكيد غادي تكون الاجابه ديالكم انكم اعتمدتوا على ماذا؟ على سو كون ابل لي كاركتير. donc les caractères. donc vous avez donc basé sur les caractères morphologiques. donc اعتمدتوا على الصفات ماذا؟ المظهريه او الصفات الخارجيه، les caractères morphologiques. donc ناخذوا un autre document. donc voilà un autre document. donc غادي نعاود نسولكم la même question. que remarquez-vous sur la photo؟ دونك شنو كتلاحظوا؟ دونك ماذا تلاحظون؟ دونك بيان سور غادي تجاوبوني كونكوا راكم كتلاحظوا واحد المجموعه من الحيوانات. مجموعه من ماذا؟ من الحيوانات. دونك un ensemble d'êtres vivants qui appartient à la reine animale, qui appartient à la reine animale. وتقدروا تحددوا ليا كل كائن. دونك باستطاعتكم انكم تحددوا لي كائن. دونك كل او لا نقدروا نقولوا كل نوع. دونك فوالا ليليفون، لو شا، لو شيان، بوسان ايتترا. دونك هنايا علاش اعتمدتوا للمره الثانيه نفس الشيء؟ دونك لي كاركتير morphologique. donc les caractères morphologiques. donc هنايا كنلاحظوا ان كل كائن كيتميز بصفات تجعله يتميز عن الكائن الاخر. donc chaque être vivant هنايا il se caractérise par des caractères qui lui est propre. donc هنايا c'est ce qu'on appelle les caractères spécifiques. les caractères quoi? spécifiques. صفات النوعية. donc كل فرد هنايا يتميز بصفات تجعله يندرج ضمن نوع معين. donc كل فرد هنايا chaque individu هنايا كيتميز بصفات تجعله يندرج ضمن نوع معين. وبالتالي حنا قدرنا نقولوا فوالا عندي ان إليفون، ان شيان، ان شا اتسيتيرا. علاش اعتمدنا على لي كاركتير ou plus exactement les caractères spécifiques. donc ce qu'on appelle les caractères spécifiques. donc voilà غادي ناخذوا un autre document. voilà donc غادي نعاود نسولكم la même question. que remarquez-vous? donc qu'est-ce que donc ou bien que remarquez-vous sur la photo؟ شنو كتلاحظوا هنايا؟ donc غادي تجاوبوني بكل بساطه انكم كتلاحظوا واحد المجموعه من ماذا؟ من الافراد. donc voilà plusieurs individus qui appartiennent aux mêmes espèces. donc مجموعة من الأفراد اللي كينتميو لنفس النوع. donc مجموعة من الأفراد ماذا؟ كينتميو لنفس النوع. donc un ensemble d'individus qui appartiennent aux mêmes espèces. donc مجموعة من الأفراد اللي كينتميو لماذا؟ لنفس
النوع. علاش صنفتوهم ضمن نفس النوع؟ Donc, pourquoi vous avez classé ces êtres vivants dans le même espèce? لحقاش كيتميزوا بصفات مشتركة. Donc, ils ont des caractères communs. كيتميزوا بصفات مشتركة، وهادشي اللي خلانا أننا نصنفوهم ضمن نفس النوع. ولكن إلا لاحظتوا مزيان كنقدروا نلاحظوا أنه كل فرد هنايا، كل فرد كيتميز بصفات فرديه، واخا هما كائنات ضمن نفس النوع، ولكن راه كنقدروا نميزوا كل فرد فيهم، كل فرد. علاش؟ لانه ضمن نفس النوع كل فرد كيتميز بصفات فرديه. ce qu'on appelle les caractères individuels. ce qu'on appelle quoi? Les caractères individuels. Donc au sein de la même espèce, chaque individu se caractérise par des caractères individuels. Est-ce que c'est clair? Donc ضمن نفس النوع كنلاحظوا ان كل فرد كيتميز بصفات فرديه خاصه به. متفقين؟ دونك غادي نحاولوا ننتقلوا لان نوترو دوكيمون. دونك فوالا نفس الشيء هنايا. دونك عندنا مجموعه من الافراد اللي كينتميو لنفس النوع، كلهم كينتميو لنفس النوع. علاش صنفناهم ضمن نفس النوع؟ لان عندهم دي كاركتير، صفات نوعيه مشتركه. دونك كيتميزوا بلي ميم كاركتير سبيسيفيك. دونك كيتقاسموا بيناتهم لي ميم كاركتير سبيسيفيك، ولكن في نفس الوقت كل واحد فيهم كنقدروا نميزوه. علاش؟ لان كل واحد فيهم عنده صفات فرديه خاصه به. متفقين؟ دونك بصفه عامه لا يتوصلنا انطلاقا من هذه الوثائق دونك que chaque individu possède des caractères de l'espèce. كل فرد في الطبيعه كيتميز بصفات اللي هي صفات نوعيه avec des variations qui lui sont propres، مع بعض الاختلافات اللي هي خاصه به. متفقين؟ يعني ان كل فرد في الطبيعه بشكل عام كيتميز بصفات فرديه وصفات نوعيه. الصفات النوعيه تجعلنا نصنفه ضمن نوع معين، والصفات الفرديه كتجعلنا نميزوه ضمن نفس النوع، داخل النوع، تميزه داخل النوع. donc les caractères spécifiques ce sont quoi? les caractères qui sont communs à une espèce، يعني الصفات المشتركه ضمن افراد المشتركه بين افراد النوع. و les caractères individuels c'est-à-dire les caractères qui sont propres à un individu. كل واحد فينا عنده صفات اللي كتجعلو كيندرج ضمن نوع معين، مثلا l'être humain ou bien ce qu'on appelle aussi l'homo sapiens في le terme scientifique. ولكن في نفس الوقت كل واحد فينا عنده لي كاركتير انديفيدوال، صفات فرديه خاصه به. دونك بصفه عامه الى لاحظنا مزيان غيتبين لنا انه في الطبيعه دون لا ناتور توزيع ديال الصفات، لا ريبارتيسيون ديال لي كاركتير. واش عشوائيه؟ توزيع ديال الصفات هل هو توزيع عشوائي؟ لا، كنلاحظوا ان الصفات موزعه بشكل منظم. الصفات موزعه بشكل منظم وخاضعه لتنظيم، يعني خاضعه لتنظيم. الكلاسيفيكاسيون حاضره بشكل كبير، الكلاسيفيكاسيون حاضره بشكل كبير، يعني التصنيف حاضر بشكل كبير. اي كائن في الطبيعه كنقدروا نصنفوه سواء في المملكه ديال النباتات او المملكه ديال الحيوانات، وفي المملكه يعني ولا في لومبرونشمون كنقدروا نصنفوه في اون فامي ولا في واحد الكلاس بالضبط، ومن بعد كنقدروا نصنفوه في واحد النوع، ومن بعد في النوع كنقدروا نصنفوه في ان جون. يعني الكلاسيفيكاسيون حاضره بشكل كبير. توزيع ديال الصفات بين الكائنات الحيه هو توزيع منظم، يعني ان الصفات خاضعه لتنظيم. وهذا الامر يوحي، مادام هي خاضعه لتنظيم، فهذا الامر يوحي بان هنالك ما يتحكم في الصفات. وهنا لا كيسيون كي سوبوز qui détermine notre caractère. ما الذي يحدد صفاتنا الفردية وصفاتنا النوعية؟ ما الذي ينظم الصفات؟ ما الذي يتحكم في الصفات؟ مادام الصفات خاضعة للتنظيم فهنالك ما يتحكم في الصفات. دونك والأكثر من ذلك نمروا الآن نوترو دوكيمون، لو ديرنيي دوكيمون. دونك انتبهوا معايا، الاكثر من ذلك كنلاحظوا ان لي كاركتير سو ترانسميت دون جينيراسيون اي نوتر. دونك الصفات ماذا؟ تتوارث، تنتقل من جيل الى اخر. لي كاركتير سو ترانسميت دون جينيراسيون اي نوتر. دونك لا reproduction de deux individus،
la reproduction de deux individus de même espèce توالد بين فردين من نفس النوع واكيد جنسين مختلفين donc la reproduction لحقاش هنا كنهضروا على la reproduction sexuelle donc la reproduction de deux individus au sein de la même espèce شنو كيعطينا un autre individu un nouvel individu فرد جديد quoi appartient aux mêmes espèces كيعطيو التزاوج بين فردين ضمن نفس النوع كيعطينا فرد جديد من نفس النوع راه هذه في حد ذاتها وراثه راه بما اننا حصلنا على فرد جديد من نفس النوع راه هذه في حد ذاتها وراثه يعني حصلنا على فرد جديد بصفات نوعيه دونك هذه راه في حد ذاتها وراثه يعني ان الصفات تتوارث من غير انه مثلا الا لاحظتوا عندي ان هذه الطفله راه شبيهه للابوين ديالها بشكل كبير شبيهه وعندها صفات أموية وعندها صفات أبوية عندها دي كاركتير باترنال وعندها دي كاركتير ماترنال ماترنو باترنو دونك متفقين معايا دونك كنلاحظوا أن الصفات تتوارث دونك بداية لاحظنا أن الصفات خاضعة لتنظيم منظمة التوزيع ديال الصفات منظم في الطبيعة كنميزوا الصفات النوعية الصفات الفردية والصفات تتوارث les caractères ils se transmettent d'une génération à une autre دونك هادشي كله كيخلينا نطرحوا مجموعه من التساؤلات دونك بدايه اول تساؤل هو qui détermine notre caractère ما الذي يتحكم في الصفات ما الذي يتحكم في الصفات كيفاش انه الابناء ديالنا كيخرجوا يعني اولا كياخذوا صفات منا دونك ابناؤنا كل ما انتقلنا من جيل الى اخر كنلقاو ان الصفات تنتقل اذا فهذا يوحي بان هنالك ما ينتقل من الاباء الى الابناء وبانتقاله ينقل اخبارا عنا بشكل وراثي دونك هذا ما يسمى بالخبر الوراثي دونك الماده اللي كتنتقل من جيل الى اخر وبالانتقال ديالها كينتقلوا الصفات سميت بالخبر الوراثي دونك اللي كيتحكم في الصفات فهو الخبر الوراثي لانفورماسيون جينيتيك دونك فوالا دونك لي كيسيون اللي كنقدروا نطرحوا للوحده انطلاقا من هاد لي دوكيمون اولا من هاد الوثائق اللي حطيناها كارضيه للبحث دونك التساؤلات اللي قدرنا نصيغوها اولا الاشكالات اللي قدرنا نصيغوها دونك تو دابور qui détermine les caractéristiques morphologiques de chaque être vivant ما الذي يحدد صفات الفرد سواء الصفات النوعيه او الصفات الفرديه comment expliquer que chaque individu possède des caractères morphologiques qui diffèrent de ceux des autres individus de la même espèce comment s'effectuer la transmission des caractères des parents aux descendants كيفاش كينتقلوا الصفات من جيل الى اخر من السلف الى الخلف متفقين très bien donc voilà donc بشكل عام dans la vie quotidienne on observe des similitudes entre les individus de même espèce donc في الطبيعه بشكل عام كنلاحظوا انه الكائنات الحيه كيتقاسموا بيناتهم بعض الصفات اللي كيجعلنا اننا نصنفوهم ضمن نفس النوع ولكن في نفس الوقت كل فرد كيتميز بصفات اللي كتخليه مميز ضمن النوع اللي هي الصفات الفرديه وكنلاحظوا ان الناس اللي متقاربين يعني les individus apparentés اللي مثلا اللي كي appartient au même famille ولا هذا كاينين عندهم دي ريسومبلانس كيتشابهوا في بعض الصفات دي سيميليتود ايتترا دونك هنا هادشي كله يوحي بان هنالك نظام هنالك مثلا برنامج وراثي يتحكم في الصفات donc ceci tend à prouver qu'il y a un programme voilà donc ceci tend à prouver qu'il y a un programme génétique transmis par les parents qui s'exprime par la suite dans la descendance donc كاينه شي حاجه كاين واحد البرنامج وراثي كينتقل من جيل الى اخر كينتقل من الاباء الى الابناء وبالانتقال ديالو كيظهروا الصفات ديالنا كيظهروا اخبار عنا بشكل وراثي كيظهروا عند الاجيال المواليه دونك هذا لو بروغرام تسمى بلانفورماسيون جينيتيك متفقين دونك هذه هي التساؤلات اللي تطرحت في البدايه ديال لا جينيتيك اللي طرحوها لي ساينتيفيك دونك لاحظوا بشكل عام ان في الطبيعه الصفات خاضعه لتنظيم ان في الطبيعه عندنا الصفات النوعيه عندنا الصفات الفرديه ان الصفات تتوارث وبالتالي
فالتساؤلات اللي كتطرح هي ما الذي يتحكم في الصفات كي سو كي ديتيرمين لي كاركتير كومون سيفيكتوي لا ترانسميسيون ديال لي كاركتير يعني كيف تنتقل الصفات وما الى ذلك. دونك قالوا انه اللي كيتحكم في الصفات هي ماده بويسك ان كنلاحظوا ان الابناء ديالنا كيورثوا صفات منا. دونك راه كاينه ماده كتنتقل منا وبالانتقال ديالها كيظهروا صفات او لا نعم كتظهر صفات عند الابناء ديالنا. دونك هذه الماده تسمات بالخبر الوراثي او لا هذا البرنامج تسمى بالخبر الوراثي. ومن بعد عاد بداو تساؤلات جديده اللي هي دونك لا بروميير كيسيون. دونك غادي نحاولوا ان التساؤلات اللي طرحناها في البدايه هي تساؤلات اللي هي شيئا ما عامه غادي نحاولوا نحولوها الى تساؤلات فرعيه. دونك تو دابور لا بروميير كيسيون هي باردون où se localise l'information génétique, où se trouve l'information génétique. دونك هاد الماده اللي كتحكم في الصفات ديالنا فين كاينه تموضع الخبر الوراثي où se localise l'information génétique. من بعد غادي نتساؤلوا على comment se transmet l'information génétique, la transmission de l'information génétique. هاد لي كيسيون اللي حنا كنطرحوهم حاليا راه هما لي ميم كيسيون اللي طرحوا من قبل من طرف لي جينيتيسيان. دونك مع البدايه ديال مع ظهور علم الوراثه راه هادو هما لي ميم كيسيون اللي طرحوهم علماء الوراثه. دونك كومون سو ترانسميت لانفورماسيون جينيتيك كيفاش كينتقل الخبر الوراثي. وملو كنهضروا على لا ترانسميسيون ديال لانفورماسيون جينيتيك راه كنهضروا على لا ترانسميسيون دون سيلول ا ان اوتر كيفاش كينتقل الخبر الوراثي من خليه الى اخرى وكيفاش كينتقل الخبر الوراثي من جيل الى اخر. دونك في لا ترانسميسيون راه غادي نستحضروا لا ترانسميسيون ديال لانفورماسيون جينيتيك دون جينيراسيون ا ان اوتر et la transmission de l'information génétique d'une cellule à une autre. Puis la question اللي هي مهمه بزاف هي la nature de l'information génétique. C'est quoi l'information génétique? La nature chimique de l'information génétique. الطبيعه الكيميائيه ديال الماده اللي كتحكم في الصفات ديالنا. الماده البرنامج الوراثي لو ماتيريال جينيتيك او لانفورماسيون جينيتيك كي لي سا ناتور شيميك. تري بيان. ومن بعد غادي نحاولوا اننا التساؤل الاخر اللي هو حول اليه تعبير الخبر الوراثي ليكسبريسيون دو لانفورماسيون جينيتيك. يعني كيفاش كنتقلوا من ماده ملموسه الى اللي هي لانفورماسيون جينيتيك الى صفات قابله للملاحظه والقياس. متفقين؟ دونك كيفاش ان الماده الوراثيه او لانفورماسيون جينيتيك هي اللي كتحكم في الصفات ديالنا. تري بيان. دونك لي سيانتيفيك فعلا قدروا انهم يجاوبوا على هاد لي كيسيون كاملين. دونك قدروا انهم يحددوا لا لوكاليزاسيون دو لانفورماسيون جينيتيك, comment se transmet l'information génétique, la nature de l'information génétique et comment s'exprime l'information génétique. ومشاو بعيد لدرجه انهم ولاو كيفكروا في انهم يتحكموا في لانفورماسيون جينيتيك كيفاش يقدروا يعدلوا في الخبر الوراثي. دونك سو كون ابل les organismes génétiquement modifiés etc. دونك بداو كيفكروا كيفاش انهم يقدروا يتحكموا في لانفورماسيون جينيتيك باش يغيروا في الصفات او اللي يبداو يتحكموا في الصفات. وبالتالي ظهر ما يسمى بعلم الهندسه الوراثيه لو جينيتيك اللي غادي نحاولوا حتى حنايا ان شاء الله نتطرقوا ليه. دونك سي لو جينيتيك. دونك وا لو جينيتيك. دونك الوحده الاولى لا بروميير يونيتي غادي نجاوبوا فيها على مجموعه من التساؤلات. تو دابور لا لوكاليزاسيون دو لانفورماسيون جينيتيك, la transmission de l'information génétique, la nature de l'information génétique, l'expression de l'information génétique et le génétique. متفقين؟ الهندسه الوراثيه. دونك هاد الوحده غادي نقسموها ثلاثه ديال الفصول. دونك 3 chapitres. Le premier chapitre غادي ندرسوا فيه seulement la localisation de l'information génétique, la transmission et la nature. Donc la localisation, la transmission et la nature, c'est le premier chapitre. Le deuxième chapitre inchallah غادي ندرسوا فيه l'expression de l'information génétique et le troisième chapitre غادي ندرسوا le génétique, الهندسه الوراثيه او ما يسمى بالتعديل الوراثي. يعني كيفاش نقدروا نتحكموا في الصفات الوراثيه, كيفاش نقدروا نعدلوا في الخبر الوراثي باش نحصلوا على صفات جديده. دونك بالنسبه لو troisième chapitre هذا il concerne seulement les élèves ديال deuxième année bac option sciences
de la vie et de la terre. يعني شعبة علوم الحياة والأرض. دونك هاد الشابيتر ما كيهمش نهائيا الناس ديال العلوم الفيزيائية، ولكن لي دو بروميير شابيتر فهما مشتركين ما بين كلتا الشعبتين. دونك لو بروميير شابيتر غادي ندرسو لا لوكاليزاسيون، لا ترانسميسيون، لا ناتور دو لانفورماسيون جينيتيك. ou le deuxième chapitre غادي ندرسو فيه ان شاء الله l'expression de l'information génétique. Donc غادي نبداو حاليا le premier chapitre غادي ندرسو la localisation, la transmission et la nature de l'information génétique. وغادي نبداو بالضبط بلا localisation de l'information génétique. Où se localise l'information génétique? Où se trouve l'information génétique?